سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ عواشر مباركه. اليوم ان شاء الله ضمن سلسله شيوات مريم غادي نقدم لكم شيز كيك مالح تيجي زوين بزاف، تيجي على هذا الشكل هذا. انا درتو في قوالب فرديه، ممكن ديروه في مول كبير الا بغيتو هكا عائلي، ولكن من الاحسن هكا فرديين تيجيو زوينين، تيجيو على هذا الشكل هذا. تنتمنى تجربوهم وينالوا الاعجاب ديالكم. ان شاء الله غادي نقدم لكم بزاف تاع المملحات وبزاف تاع الاقتراحات هكا غادي يكونوا صغار باش تزينوا البلاطو تاع المملحات تاعكم. نتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم هاد المملحات هادو وتجربوهم. وإلا كنتو اول مره تشوفوا لي فيديو ديالي غنقول لكم مرحبا بكم. ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. كذلك ما تنساوش تزوروا الرابط اللي اسفل الفيديو فيه جميع الوصفات مكتوبه، والصفحه اللي على الفيسبوك اللي هي شيوات مريم. دابا ندوزو لطريقه التحضير والمقادير. عندنا في المقادير غادي نبدا لكم اول حاجه بالقاعده باش تفهموا. عندي هنا بسكوي 200 غرام منه بسكوي مالح اللي دقيته بالمدلك. انا ما تنطحنوش، تنديرو في بلاستيكه وتندقو حتى تنحصلوا على هذا الشكل هذا. ما تنطحنوش انايا باش ما يجيش رطب بزاف. غادي نحتاجو 50 غرام تاع الزبده، وغادي نحتاجو صفر بيضه. هادو هما مقادير القاعده. غادي ندوزو لمقادير لاباراي. عندنا فيه علبه تاع القشده الطريه اللي من وزن 200 غرام، وعندي هنايا علبه تاع الجبن تاع 200 غرام اللي هو جبلي. عندي هنايا 80 غرام تاع لادان فيمي مقطع رقيق، وعندي هنايا 50 غرام تاع الفرماج احمر محكوك على هذا الشكل هذا رقيق. عندي هنايا 3 البيضات، عندنا الكوزه، البزار والملحه. غادي ندوزو دابا الطريقه. غادي نجيبو هاد البسكوي، غادي نزيدو عليه صفر بيضه، وغادي نزيدو عليه 50 غرام الزبده، ونخدمو كلشي حتى ينسجم لينا مع بعضياتهم. انا غادي نخدمو ونرجعو ان شاء الله باش نوري. صافي تنبقاو نخدمو حتى تيتجمع لينا على هذا الشكل هذا. ممكن الا ما جمعتوش لكم هذيك 50 غرام تاع الزبده تزيدوا واحد شويه. دابا غادي ندوزو المقادير لاباراي، غادي نخلطوهم مع بعضياتهم. غادي نفرغ هاد القشده الطريه هنايا. اللي ما عندوش القشده الطريه ممكن يدير الياغورت الطبيعي مسوس يعبر منه 200 غرام ويديرو. غادي نزيد الحك تاع جبلين. هاد الشيء تيجي زوين بزاف، تنتمنى تجربوه. غادي نزيد هاد 3 البيضات، وساهل دغيا يوجد تتخلطوا كلشي. غادي نزيد الفرماج الاحمر المحكوك، وغادي نزيد شويه الملحه والبزار. نزيد شويه تاع البزار على الخليط. غادي ندير شويه تاع الملحه، ما نكتروش. عندنا الجبن مالح وعندنا الفرماج احمر مالح. غادي نزيد واحد الحكيكه تاع الكوزه. صافي ما نكتروش، تقريبا نص الكوزه اللي درت. صافي غادي ناخذ هادشي كله وغادي نخدم عليه الخلاط حتى تنسجم ليا هاد العناصر كامله مع بعضياتها. بعد ما خلطت هاد العناصر كامله اللي عندي، دابا غادي نزيد عليه واحد شويه تاع المعدنوس مقطع رقيق، او اللي ما عندكمش. انا درت المعدنوس حيت ما عنديش لاستيبوليت. الا عندكم لاستيبوليت تجي حسن. داكشي باش درت انايا المعدنوس. غادي نزيد هاد لادان فيمي مقطع رقيق. صافي وغادي نخلط هاد العناصر هادي بيديا غير هكا بالمعلقه، ما نشعلوش عليه باقي الطراد تينسجموا مع بعضياتهم. دابا غادي ناخذ هاد البسكوي هذا وغادي نهز منه شويه. غادي نحطو هنايا في المول، وغادي نبسطو بكاس باش ياخذ ليا الشكل ويتقاد وينسجم مع بعضياتو. صافي على هذا الشكل هذا.
غادي نعاود نوريكم واحد اخر. غادي نحط هكا شويه تاع البسكوي وغادي نضغط عليه بالكاس هكا حتى يشد ليا بلاصتو. صافي على هذا الشكل هذا. غادي نبقى انا مستمره حتى نسالي هاد البسكوي اللي عندي ونرجعوا ان شاء الله باش نكملوا الطريق. دابا هو بعد ما صايبته كله في المول غادي ناخذ هاد لاباري اللي عندي وغادي نبدا نفرغ على هاد الشكل هذا. غادي نبقى مستمره هكا حتى نسالي هاد الكميه اللي عندي كامله ونرجعوا ان شاء الله. صافي هو بعد ما فرغته في المول دابا غادي ندخلو الفران اللي مشعل من قبل من التحت حتى يبان لي يوقف هذا الخليط. ما نخليوهش يوقف بزاف حيت الا وقف بزاف تيولي في المذاق تاعو تيولي ما زوينش وتيولي محبب. غادي نخليوه حتى تيوقف، نخشيو فيه موس نجبدوه نلقاوه نشف صافي نطفيو عليه الفران ونخليوه فيه حتى يبرد عليه الفران عاد نجبدوه نخرجوه. غادي ندخلو دابا الفران ونتلاقاو ان شاء الله مع الشكل النهائي تاع هاد الكيش مالح ومع بعض النصائح باش يصدق لكم. هذا هو شكل التشيز كيك بعد ما خرجته من الفران، تيجي على هذا الشكل هذا. قدمته هكا فوق هاد الوريقات هادو اللي تتباعوا تاع الحلويات ودرت ليه عويدات فيهم مطيشه صغيره وفيهم دوائر من الفجل وشويه تاع المعدنوس وريقه المعدنوس وريضه تاع الفرماج. الزين تيبقى على حسب الاختيار تاعكم وعلى حسب الموجود في الدار. ممكن يزينوا بالزيتون خضار اولا الكاشير اولا لادان فيمي، تيبقى تزين على حسب الاختيار تاعكم نتوما. والنصائح اللي قلت لكم باش يصدق لكم هاد الشيز كيك مالح، اول نصيحه هي منين تدخلوا الخليط للفران خص الفران يكون سخون وتوسعوه من العافيه وتنقصوا عليه العافيه وتخليوه حتى يطيب بالمهل، ما تبقاوش تحلوا عليه باش ما ينزلش. ثاني نصيحه هي ما طيبوش بزاف باش ما يتحببش لكم تيجي ما زوينش. ثالث نصيحه هي منين تصيب هاد الشيز كيك تنشعلوا عليه الفران واحد شوي من الفوق باش ياخذ اللون ماشي بزاف. ورابع نصيحه هي منين يسالي الطياب وطفيو عليه الفران من الفوق تدخلوه في الفران حتى يبرد، ما تخرجوش باش ما يهبطش لكم. الا خرجتوه غادي يهبط وما غاديش يجي الشكل تاعو زوين. هادو هما النصائح نتاع اليوم. وبالنسبه للمول راه تيتزول بكل سهوله في هاد لي مول هادو تاع السيليكون وحتى هادوك لي مول نتاع لينوكس اللي قلت لكم راه تتحيد بكل سهوله، غير دوزو الموس من الجناب صافي وتيهزوا لي الا كان بارد. وهذا هو الشكل تاعو كيف ما شفتوا انا قدمته على هذا الشكل هذا. القديم تيبقى على حسب الاختيار تاعكم كيف ما تنقول لكم دائما. وسعوا الخيال تاعكم وبدعوا في التزيين كيف ما بغيتوا. ودابا نبقى نقول لكم غير بالصحه والراحه.